السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم بفيديو جديد. أخيرا بعد غياب لمدة أسبوعين، الحقيقة كانت في أسباب صعبة شوية، منها نفسية ومنها مرضية ومنها أسباب تقنية، ولكن الحمد لله الأمور أصبحت تمام ورجعنا مرة تانية وتحليل مباراة دوري الأبطال مانشستر سيتي وباريس سان جيرمان، اللي هنشوف فيها إزاي لعب باريس سان جيرمان منقوص بثلاث لعيبة من بداية المباراة ومن قبل حالة طرد دي ماريا. هنشوف مع بعض كمان إزاي تفوق فريق بيب جوارديولا بالطول والعرض من أول حارس المرمى لغاية خط الهجوم، وكمان هنتكلم على تألق رياض محرز وتسجيله لأهداف اللقاء. عايز اقول لك بقى دعمني في الفيديو ده، لان عملته على اكتر من 120 صورة، وعندي شغل بعد ساعتين ونص وسهران من وقت ما المباراة ما خلصت علشان اعمل لك الفيديو. فاقل حاجة ممكن تعملها لايك، تدعمني باي شيء بحيث انه يوصل لاكبر عدد. طبعا ده كان تشكيل الفريقين، السيتي 4-4-2 بالمقابل باريس 4-3-3. ابدا بكيف اوقف بيب جوارديولا مفاتيح لعب باريس سان جيرمان. طبعا جوارديولا عارف انه القوة عند باريس من بداية ماركينوس لثلاثي الوسط باريديس هيريرا وفيراتي، فبالتالي هنا بيب جوارديولا قال لك خلاص انا هقفل على العمق ونعمل مصايد الضغط على الاطراف، الجهة اليسرى عند باريس والجهة اليمنى، من خلال التمركز ب4-4-2 ثنائي الهجوم كيفن دي بروين وبرناردو سيلفا يكونوا موجودين على ال18 بهدف انهم يعزلوا باريديس عن حامل الكرة، فبالتالي حامل الكرة كيلور نفاذ يطلع عند كيمبيمبي او ماركينوس. هنا ماركينوس بقى شايف قدامه ان فودين منتظر هنا في انصاف المساحات، فماركينوس لو طلع كده بالكرة هيقابله فودين، ولو مرر لفلورينزي فودين هيضغط على فلورينزي وبرناردو سيلفا هيقرب من ماركينوس، فبالتالي الامور هتبقى صعبه. ولكن مع ذلك هنا ماركينوس اوجد الحل بتمريره كاسره للخطوط بشكل جيد، تخطط 6 لعيبه من السيتي وهتروح للعمق. لكن هنا باريس كان محتاج ان ايكاردي ينزل ويستلم، ولكن ايكاردي هو فقط في ال18، انما يخرج وسط الملعب كده ويشارك مع زمايله في اللعب مثلا على غرار هيجوايين او كريم بنزيما او هاري كين او ليفاندوفسكي، ده ما بيحصلش من ايكاردي، فبالتالي التمريره هنا اتقطعت من خلال تمركز فرناندينيو. هنا لعبه اخرى بتوضح لك بقى ان الكره لما بتروح للاطراف عند باريس الضغط بيتم من خلال الترحيل الحركي زي ما قلت لكم على الظهير بالجناح، وهنا من كيفن دي بروين على المدافع، فبالتالي هنا زي ما انتم شايفين نفس ما حصل برناردو كان امام ماركينوس، هنا كيفن دي بروين على كيمبيمبي. كيلور نفاذ مش حارس جيد مع الكره، مش هيصنع الفارق، فهيلعب لماركينوس. فبعدها هنا مع الترحيل الحركي للسيتي اصبح السيتي هنا له تفوق عددي، فبالتالي السيتي لما كان بيتقدم للضغط في فترات كبيره كان بيقدر يجبر باريس سان جيرمان على انه ما يستفادش من الضغط ويصعب عليه مهمه التنقل بالكره. تاني شيء عمله بيب جوارديولا هو انه يطبق الضغط العكسي على لاعبي باريس علشان يمنعهم من عمل التحولات الهجوميه. وبما ان كيليان مبابي غايب، لما تضغط بسرعه بشراسه على نيمار اللي بيتدلع شويه مع الكره، تضغط على دي ماريا، فهتصعب المهمه على باريس في التنقل بالكره من التحولات. هنا على سبيل المثال السيتي 6 ضد 1. طيب ليه السيتي دايما كان قريب من الكرة؟ لان في الاساس تمركزه كان جيد جدا اثناء الاستحواذ، فلما يفقد الكرة اللعيبه بتلاقي نفسها قريبه جدا من الكرة. فرناندينيو بيضغط على فيراتي علشان يوقف الهجمه. هنا لعبه اخرى سرعه ارتداد دفاعي للاعبي السيتي 6 ضد 3، فبالتالي الضغط على نيمار وافتكاك الكرة. لعبه اخرى هنا الضغط على هيريرا ودي ماريا، ضغط عكسي 4 ضد 2، فبالتالي هنا هيريرا مجبر على التخلص من الكرة، بتروح هنا عند دفاع السيتي لان دياز كان متقدم علشان يضيق المساحات اثناء تقدم زمايله للضغط. وهنا 5 ضد 1 على نيمار، وهنا 4 ضد 1، وبالتالي هنا السيتي يقدر يسترجع الكرة بكل سهولة. بالمقابل مانشستر سيتي كان بيقدر يخرج بالكرة ويبني هجماته حتى لو تعرض للضغط الباريسي. باريس هنا متقدم للضغط ب4 ضد 4، ولكن زينشينكو هنا بتمريرة طولية
بيستلمها هنا كيفن دي بروين اللي دايما مع برناردو سيلفا وفودين ومحرز كانوا بيقدموا الدعم الحركي علشان يصنعوا التفوق في وسط الملعب. كيفن دي بروين من لمسه واحده طلع ووكر ومحرز علشان يتحولوا هجوميا. وهنا لعبه اخرى، باريس هنا كان بيضغط ب 4-3-3 علشان يضغط على عمق وسط ملعب السيتي فرناندينيو وجوندوجان من خلال تمركز ثلاثي الهجوم وبعد كده الترحيل على منطقه الكره. لكن هنا كان وقتها بيقف زينشينكو في الخلف مع ووكر ويكونوا 6 ضد 3. زينشينكو هنا هيلعب لجوندوجان، فجوندوجان هنا بيعمل ايه بقى؟ بيعمل استكشاف قبل ما الكره تجيله علشان يبقى عارف هيعمل ايه بالكره. لاحظ معايا هنا تحرك فرناندينيو خلف نيمار علشان يطلب الكره، ولكن هنا جوندوجان فضل يلعب للخلف ويكونوا هنا 3 ضد 1. وهنا طبعا تمريره من روبن دياز لزينشينكو لعبها لجوندوجان. فهنا بقى مع نزول برناردو سيلفا وفودين مع قرب فرناندينيو اللي بيدعم جوندوجان فاصبحوا هنا 5 ضد 2 يقدروا يتدرجوا بالكره بكل سلاسه. لعبه اخرى هنا الضغط من باريس 4-3-3. هنا بقى ستونز بيلعب تمريره طوليه من اللي هيستلمها فودين زي ما بيعمل كيفن دي بروين. هنا فودين بيستلم وبعدها بيطلع محرز ويطلعوا هجمه مرتده. لعبه اخرى هنا زي ما انتم شايفين لو الكره مش هتخرج من المدافعين بتخرج من إيدرسون حارس المرمى، بيلعب تمريره طوليه تضرب شبكه الضغط مكونه من 6 لعيبه وبتروح هنا عند رياض محرز وطبعا برناردو سيلفا. هنا زي ما انتم شايفين 4 ضد 4. تحول الهجومي السريع باقل عدد من التمرير لاتقان التمرير واتقان التمركز. هنا زياده عدديه زي ما انتم شايفين 7 ضد 3، فبالتالي لابد من توفر خيارات التمرير، فبالتالي من ظهور مساحه، ظهور لاعب واثنين وثلاثه يطلبوا الكره. هنا جوندوجان اتحرك في المساحه بعد ما رياض محرز سحب معاه باريديس للخلف وبعدها السيتي تحول هجوميا. شايفين 3 في المساحه. هنا بقى كانت بدايه الهدف الاول اللي سجله رياض محرز. الكره مع رياض في الجهه اليمنى، السيتي بيجمع اللعب. هنا 5 ضدهم من باريس 10، لان باريس كان مرحل بشكل جيد في منطقه الكره، فرياض محرز رجع للخلف عند طبعا ستونز، وستونز هنا هيضغط عليه من نيمار فستونز هيرجع لإيدرسون. إيدرسون بقى هنا لما يشارك في اللعبه هيكونوا 3 ضد 2. فإيدرسون جيد في التمرير بيلعب لجوندوجان، لكن جوندوجان وفرناندينيو مضغوط عليهم من 2 من السيتي، فبالتالي جوندوجان هيرجع مره ثانيه لإيدرسون. لاحظ معايا لما يرجع لإيدرسون ايه اللي بيحصل في الصوره؟ بيحصل انه في هنا 5 من السيتي ضد 4 من باريس بمشاركه حارس المرمى، فبالتالي اصبح هنا في 6 من السيتي على 6 من باريس. هنا إيدرسون رفع عينيه فوجد هنا المنطقه الافضل للتمرير. ليه؟ لان هنا في 2 ضد 1 زينشينكو وبرناردو سيلفا على فلورينزي، في حين في الجهه الثانيه موجود 4 ضد 4. فهنا إيدرسون قرر يلعب في ظهر فلورينزي اللي كان متقدم للضغط على برناردو، بالرغم هنا فلورينزي كان لازم يقف اخر مدافع مع زمايله ويبقى مركز مع زينشينكو علشان يسيب هنا هيريرا هو اللي يضغط على برناردو، لكن خطأ في التحرك البسيط جدا من فلورينزي سمح بظهور مساحه كبيره لعب فيها إيدرسون عند زينشينكو. لاحظ بقى زينشينكو هي الكره جايه له بيرفع عينيه على زمايله، وجد ان هناك في 3 ضد 2. ليه؟ لان المدافع جه هنا مع الظهير، فبالتالي هنا مع دخول كمان فودين لل 18 سحب معاه كيمبيمبي والمدافعين، فبالتالي هنا اللي هيحصل انه زينشينكو هيلعب للخلف عند كيفن دي بروين. كيفن دي بروين هيسدد، كان يقدر يلعب لرياض من الاول ولكنه سدد خبطت في لاعب باريس. وبعدها هنا شايفين رياض محرز بالرغم انه ابعد من ديالو عن الكرة، ولكن رياض محرز واصراره انه يروح للكرة وبالفعل سبق لاعب باريس وسجل هدف مميز جدا. وده الشكل بقى اللي عاجبني في بيب جوارديولا هذا الموسم، انه مش دايما بيلجأ للاستحواذ او الضغط العالي المرتفع باستمرار، لا الراجل بدأ انه يتنازل عن الكرة للخصم على فترات. ايه المشكلة يعني؟ المهم ان انا امنع الخصم من انه يسبب لي الخطورة. وهنا بقى من اهم مزايا فريق السيتي انه فريق كله شباب، يعني ما تلقاش مثلا في الامام ميسي او رونالدو او سواريز او هيجوايين او كريم بنزيما او اي مهاجم او لاعب عالي على الدفاع، فبالتالي ما تلقاش مساحة كبيرة ما بين خط الهجوم وخط الوسط، ولذلك بيتم السيطرة على برشلونة وعلى ريال مدريد وعلى يوفنتوس في وجود النجوم الكبيرة. لكن مع السيتي زي ما بيستفاد جوارديولا من الاستحواذ بال11 لاعب، بيستفاد ايضا من الدفاع باللعيبة كلها خلف الكرة.
شايفين هنا 4-2-4 او 4-4-2، قول زي ما انت عايز تقول، لان هنا كيفن دي بروين وبرناردو قريبين من زمايلهم، فبالتالي هنا لاعبي السيتي يقدروا يصنعوا تفوق عددي هنا على لاعبي وسط باريس ويعزلوهم عن لاعبي الهجوم. وبما انك هتدافع كويس، اعرف كويس جدا انك هتجيلك فرص للتحولات، وهتستخدم هنا بقى المساحات اللي هتظهر خلف الاظهره المتقدمه، ديالو في الجهه اليسرى او فلورينزي في الجهه اليمنى. هنا تمريره من محرز بتروح عند كيفن دي بروين هنا في المساحه خلف كيمبيمبي، ودي قصة الهدف الأول. زي ما انتم شايفين هنا فريق السيتي بال10 لعيبة تحت الكرة، هنا الكرة بيلعبها لاعبي باريس فبتروح لزينشينكو، تمريرة مباشرة عند كيفن دي بروين. لاحظ بقى هنا معايا الكرة وهي مع دي بروين هيحصل سرعة تحول هجومي سريع للرباعي المعتاد، هنا محرز برناردو فودين ودي بروين. دي بروين هيلعب لفودين، شايفين؟ وبعدها اللي هيحصل ان محرز جاي في الخلف في طلقه علشان يهرب خلف الظهير الايسر ديالو، وبالفعل هنا راح فودين هيلعب لكيفن دي بروين. كيفن دي بروين لعب طبعا لفودين خلف الظهير الايمن، وهنا مساحه خلف الظهير الايسر، ففودين هيستلم الكره ويعمل عرضيه لرياض محرز فيسجل هدف السيتي الثاني. تعال بقى نتعرف مع بعض على مشاكل باريس سان جيرمان مع الكره. المشكله الاولى واللي اتكلمت عنها باختصار من شويه، انه الفريق مش قادر يخرج بالكره من العمق بانتاجيه، ولو خرج هنا من الدفاع للوسط من خلال هنا تمريره من كيمبيمبي لهيريرا اللي بينزل في الوسط، هنا هيريرا لما نزل عوضوا دي ماريا فهيريرا يلعب لدي ماريا، ولكن هنا طيب انت ربطت الدفاع بالوسط، طب والوسط بالهجوم كان لازم ايكاردي ينزل يستلم. طيب ولا ايكاردي امكانياته مش كده خالص، فكانت من وجهة نظر الشخصية انه في غياب كيليان مبابي يكون نيمار هو المهاجم ويكون دراكسلر هو الجناح الايسر ودي ماريا جناح ايمن، فبالتالي نيمار ينزل في العمق يحل المشاكل، ويكون بقى دي ماريا في الجهة اليمنى مع فلورينزي، وفي الجهة اليسرى يكون دراكسلر مع الظهير الايسر، فبالتالي يكون الفريق عنده حلول. لكن بوكوتينيو يفضل انه يخلي دراكسلر للشوط الثاني. لاحظ معايا هنا ايكاردي بعيد تماما، فهنا دي ماريا هيلعب لنيمار، وهنا نيمار هيستلم الكرة، ما فيش حد بيستلم منه، فكانت كلها حلول فردية. المشكلة الثانية انه دي ماريا ونيمار كانوا فاقدين الثقة في زمايلهم، وبالاخص الاظهرة الايمن والايسر، فهنا دي ماريا لا بيلعب لفلورينزي ولا لديالو، منتظر خروج نيمار لاستلام الكرة، وهنا ايكاردي مع نفسه خالص الحقيقة، فهنا نيمار بيستلم الكرة وكالعادة بياخد 6-7 ثواني على الكرة، فبيسمح للخصم بالعودة وقفل المساحات، وبعد ما اتزنق رايح يلعب لديالو، فخلاص اللعبة ماتت. لعبة اخرى هنا دي ماريا ما بيلعبش لفلورينزي وبيفضل يدخل للعمق ويعمل عرضية، فكان السيتي قفل مساحاته واسترجع الكرة، لان ال10 لعيبة تحت الكرة كيفن دي بروين هيقطع الكرة. هنا لعبة اخرى وبتوضح لك انه حتى لما باريس خرج بالكرة بتمريرة هنا من ماركينوس، هتروح هنا شايفين عند دي ماريا عدت 6 لعيبة، دي ماريا مين يستلم منه؟ هنا دي ماريا جرب الكرة فلعب لمين؟ لايكاردي اللي هو بعيد. ايكاردي حتى طب استلم بقى في اللعبة دي واطلع كده خلف زينشينكو، لا استلم للداخل فاتقطعت منه لانه مش متعود يلعب بشكل فعال خارج منطقة الجزاء. هنا لعبة بقى واحد المشاكل والانانية، نيمار يقدر يلعب لدي ماريا لكنه فضل يجري بالكرة، طب يلعب هنا لايكاردي فضل يجري بالكرة لغاية ما في الاخر ضاعت الهجمة على باريس. حتى مع نزول مويسكين المشكلة فضلت مستمرة، لان مويسكين زي ايكاردي سيء خارج منطقة الجزاء، اللمسة الأولى عنده سيئة، فكانت هنا من نصيب زينشينكو. في النهاية حابب أقول إنه طبعا بيب جوارديولا مدرب عظيم وأفكاره جميلة ولاعبي السيتي مميزين جدا، لكن لولا حسم رياض محرز وتسجيله للهدفين لكاد السيتي يعاني في اللقاء، خصوصا انه لو رجعت للهدف الاول هتلاقي انه خرجوا بالكره بشكل جيد، وبعدها الكره راحت لزينشينكو وهرب في المساحه لعب لدي بروين. دي بروين كان يقدر لعب لرياض محرز ولكن دي بروين سدد فكانت من المدافعين، فاذا هنا مفيش اسيست ولا شيء لرياض، راجل اصر انه يضغط على اللاعب وقطع الكره وسجل الهدف الاول. وفي الهدف الثاني زي ما شفنا رياض محرز كان جاي من الخلف، قطع مسافه كبيره جدا وهرب خلف الظهير الايسر لباريس وقطع في المساحة، تواجد في الوقت المناسب، طلب الكرة من فودين وسجل هدف السيتي الثاني. بكده أكون وصلت لختام الحلقة. في النهاية ما تنسوش تدعموني بلايك للفيديو، تشتركوا في القناة، تفعلوا جرس التنبيهات وتختاروا كل الإشعارات علشان يوصل لكم كل جديد. كان معاكم أحمد سيد من قناتكم تكتيكانو.
دمتم